ما يمكنش كيفاش جات من الداخل. زوينة بزاف، طريقه عاديه، ما فيها حتى حاجة زايده. شتا كي جات زوينه، جات خفيفه. جربوا الطريقة ديال البنات، ما تندموش عليها. السلام عليكم. بغيت ندير واحد الكب كيك وبغيت نوريكم الطريقة اللي تنديرها. كتجيب الشوكولات لداخل وبطريقة سهله، وحتى l'appareil à cupcake سهله. غنقول لكم المقادير اللي درت فيها. درت فيها ثلاثة البيضات من حجم كبير، ودرت كاس بحال هذا ديال الزيت، وكاس بحال هذا ديال السكر، ما عامرينش حتى لهنايا، ما عامرينش حتى الفوق. وخلطت البيض والسنيده والزيت غير بيديا مزيان مزيان حتى تجانس ليا كلشي. درت فيه ثلاثة ديال الخنيشات la vanille، لان كل بيضة كتجي فيها خنيشه la vanille باش تحيد ديك الصفوريه وتعطي مذاق زوين. ومن بعد ملي خلطت، درت فيها شوية قبيصه المليحه وتخلطت كلشي. عاد زدت الفرينه تقريبا جوج وشوية على حسب الدقيق واش كيشرب لكم ولا ما تيشربش لكم. المهم تعمروا جوج ومن بعد تزيدوا، تيكون القوام معروف ديال الكوب كيك ولا ديال الكيك بصفة عامه. تخلطوا مزيان، في الاخر تزيدوا نص كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الحليب هو الاخير، ولا نص كاس ديال دانون هو الاخير. علاش؟ باش ما يديرش لكم دوك les grumeaux، باش دوك الحبيبات ديال الفرينه بعدا تتجانس مزيان، عاد باش تنديروا الحليب اولا دانون. صافي، تخلطوها حتى كتولي على هذا الشكل هذا، قوام متماسك. والخميره، خميره ديال الحلويات بطبيعة الحال. ايوا، ومن درت انا l'appareil، ها هي سهلة ديال الصباح يوم الاحد. غادي نحطها بحال الطريقة هذه، غندير غير النص تقريبا، نص ديال الكميه. باش مازال غنزيد واحد شويه، تنوريكم اشنو هو الحاجة اللي زدتها انا على هاد الكب كيك. هي هاد دانيت، حلو دانيت، وغناخدو واحد شوية وغنديروه هنا الوسط، واحد شوية وغنديروه هنا الوسط. يعني بطريقة سهله، ناخدو غير كاس دانيت وغنديروه هنا الوسط، غيجي بحال شكل داك le moelleux. ال cupcake تيكون moelleux من الداخل، تيكون زعما فيه داك الشكلاط، بلا ما تشدو الشكلاط وتذوبوه و داكشي. غادي ديروا بهاد الطريقه، يعني طريقه ساهله، نسهلوا علينا حنا الامور. غنزيد عاوتاني واحد شويه، حنا بغينا هذا يكون لداخل، بغيناش كاع يبان، نزيد واحد شوية صافي. وغنكمل بهاد الطريقة وغنوريكم، وغادي نطيبوه على درجه حرارة 180 لمدة الكب كيك ما تيطيبش في مده طويله، 20 دقيقة على حسب الفرن ديالكم. 20 دقيقه، ما تحلوش عليه، ابتداء من 20 دقيقة بداو تحلوا عليه تشوفوا كيفاش داير، وعلى حسب الفران ديالكم. انا عندي فيه ديك الفرفاره، راه حتى يطيب دغيا. هادي السلام عليكم، شوية ونرجعوا. نقدر تندير فيهم هاد les vermicelles هادو. انا عندي الوليدات كل واحد شنو كيبغي. انا غندير غير هادو، هاد ال partie ندير فيها هاد. هما اللي درتهم بلا وباقي صوت سمعتي. درت.